ايوا واش نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. معكم معاذ، مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو غيكون الجزء الثاني ديال الشروط ديال كيك اللي كنت نشرته هذه فترة، وفي الفيديو كنت قلت باللي المنصة باقا بيتا وعلى مر الايام تقدر تبدل الشروط ديالها، وداك الشيء اللي كان وتبدلوا الشروط ديال كيك. وفي هذا الفيديو جيت نشرح لكم الشروط ديال كيك الجديدة. الا كنتي مهتم بهذا الفيديو ما تنساش تخلي معكم شي like، شي commentaire. الا عجبتك القناة ما تنساش تشارك معنا، ولا بغيتي تدعم القناة تقدر تنتسب معنا في القناة، ولا واجهتي اي مشكل تقدر تخلي ال message ديالك في انستغرام، راه كنجاوب كلشي. صاحبي صعيب تعرف شنو عندي في الطن. الا دخلنا للصفحه ديال كيك غنلقاو ثلاثة ديال الشروط اساسيين اللي هما تفعيل الاشتراكات الشهرية، الحصول على علامة التوثيق في القناة ديالك على كيك، والشرط الاخير اللي هو كيفاش تحصل على contrat. في الشرط القديم ديال الاشتراكات الشهرية كان لابد عليك انك تجمع 75 متابع وتستريمي 5 ديال الساعات، والشرط الجديد حيدوا الشرط ديال المتابعين وخلاو غير الشرط ديال ال streaming، يعني تقدر تستريمي غير 5 الساعات وكتفعل الاشتراكات الشهرية. وفي الشرط الثاني ديال علامة التوثيق خصك تحصل على 10 ديال الاشتراكات الشهرية، يعني الشرط السابق اللي كنتي فعلته خصك تحصل على 10 ديال الاشتراكات الشهرية. نقدر نعطيك واحد الخطة اللي تقدر تستعين بها، مثلا عندك 10 ديال صحابك، تقدر كل صاحبك تعطيه مثلا 50 درهم، وديك صاحبك يعمل لك اشتراك في القناة ديالك في كيك، وديك الساعة تقدر تحصل على هاد 10 ديال الاشتراكات الشهرية، بحيث كتخطى هاد الشرط هذا اللي كيكون معظم الناس كيكون صعيب. والشرط الثاني باش تحصل على علامة التوثيق اللي هو خصو يكون عندك 50 مشاهد في ال live ديالك، يعني 50 مشاهد كيكون live، يعني انت طالق ال live وبنادم كيتفرج فيك اللي هو العدد ديالهم 50 مشاهد. يعني ماشي مثلا تطلق live وملي تكمل يكون اجمالي المشاهدات ديال ال live يكون 50، ديك الساعة ما كتكونش محسوبة، حيت ديك المشاهدات ملي كتسالي ال live كيكون مثلا الا واحد دخل ورجع خرج ورجع دخل كيتسمى باللي جوج ديال المشاهدات، وهذه ما مقبولاش. يعني خصك تكون déjà طالق ال live وداك ال live كيتفرجوا فيه 50 واحد، وهذا هو الشرط الثاني باش تحصل على علامة التوثيق. والشرط الاخر باش تحصل على علامة التوثيق خصك تستريمي 15 ساعة على طول 30 يوم، يعني باش كتكون مؤهل انك تاخذ علامة التوثيق على قناة ديالك في كيك. والشرط الرابع والاخير باش تحصل على علامة التوثيق اللي هو خصك 300 واحد يكتب لك في الشات، يعني ماشي شخص واحد غيكتب لك في الشات مثلا 300 message في الشات، لا خصك 300 شخص يكتب في الشات، يعني ماشي ضروري في live واحد، تقدر مثلا على طول مثلا عندك واحد 50 stream ولا قول 20 stream، دوك 20 كاملين جمعتي 300 واحد كتب لك في داك الشات، كيبقاو يتجمعوا لك، ملي كتساليهم صافي كتكون مؤهل انك تحصل على علامة التوثيق. وديك الساعة ملي كتسالي هاد الشروط هذا غنخلي لكم البريد الالكتروني ديالهم باش تتواصل معاهم في صندوق الوصف، وبطبيعة الحال باش تقدر تصرد لهم خصك ضروري تكون مفعل ميزة التحقق بخطوتين في القناة ديالك باش كتكون مامن للقناة ديالك. ودابا ندوزو للشرط الثالث اللي هو كيفاش تاخذ contrat. والشرط الاول معنا هو خصك تحصل على 25 اشتراك شهري، والشرط الثاني باش تحصل على contrat خصك 75 مشاهد في ال live ديالك، والشرط الثالث خصك تستريمي 30 ساعة على طول 30 يوم، يعني في شهر خصك تستريمي على الاقل 30 ساعة. والشرط الرابع اللي هو خصك 250 واحد يكتب لك في الشات. والشرط الاخير معنا باش تحصل على contrat يعني خصك تحصل على 250 follow باش تقدر تدفع لهم ال contrat، يعني باش تدفع لهم ال contrat خصك يكون الحساب ديالك فيه 250 follow. وبهذا كنكونوا سالينا الفيديو ديالنا. الى عجبكم ما تنساوش تخلي معكم شي like، شي commentaire. الى عجبتكم القناة ما تنساوش تخلي معكم شي اشتراك، ولا بغيتو تدعموا القناة ما تنساوش زر الانتساب، تقدروا تنتسبوا معنا في القناة وتنضموا للعائلة ديالنا. كان معكم معاذ، peace عليكم.